محمد صلاح محروس غالي، مواليد 25 يونيو 1992. واللي ما يعرفش فيكو، هو لاعب كرة قدم بدأ مسيرته في الجناح الأيمن. اتولد في قرية نجريك في محافظة الغربية، ومن هنا بدأت مسيرته الكروية، وما أقولكش بقى على الأرقام القياسية. محمد صلاح بدأت مسيرته في صفوف الناشئين في نادي مقاولين العرب، ومن هنا بقى كان طافح السواد، كان يركب كل يوم القطر ويقعد بالساعات الكتيرة علشان يوصل لحلمه. وبعد فترة مش طويلة وصل للفريق الأول ولعب في الدوري الممتاز. وبالمناسبة محمد صلاح كان هيروح الزمالك، وساعتها رئيس نادي الزمالك قال الواد ده مش هينفعنا ومالوش في الكورة، والحمد لله إن هو ما راحش الزمالك. ومن ساعتها محمد صلاح قال أنا هوريهم أنا هوصل لفين، وفعلا ما كدبش، وبدأ رحلته الاحترافية بنادي بازل، وخد معاهم الدوري وأفضل لاعب في سويسرا، ولعب معاهم دوري أبطال أوروبا، وجاب جونين في تشيلسي ولا أروع. وساعتها مدرب نادي تشيلسي قال أنا لازم أجيب الواد ده، وبالفعل جابوا النادي، وقلنا بس ده صلاح هيبقى أسطورة، وراح نادي تشيلسي بالفعل. لكن يا فرحة ما تم، محمد صلاح ما بيلعبش وفضل قاعد على الدكة، واحنا نفضل نسأل هو صلاح راح فين. أتاري مدرب تشيلسي ما كانش مقتنع بيه، أو الإدارة بمعنى أصح. ساعتها صلاح جاله خيبة أمل، وقال أنا لازم أمشي من النادي ده عشان ما اتدفنش فيه، وبالفعل راح إعارة لنادي فورنتينا، وهنا قال أنا هبدأ من الصفر، ولعب مع نادي فورنتينا وقدم أداء مميز جدا. وطبعا ما اقولكش على الجون اللي جابه في الفينش، وساعتها شد انظار نادي الروما الايطالي، وبالفعل قدم ليه عرض ساعتها كان اكبر عرض افريقي، وراح صلاح نادي روما وابدع فيه وعمل انجازات كبيره جدا، وسجل اكتر من 30 جول. ومن هنا بقى نادي ليفربول الانجليزي حط عينه على صلاح وما كدبش خبر وراح اتعاقد معاه، وفي 2017 انضم لنادي ليفربول الانجليزي بصفقه عاليه جدا ثمنها 42 مليون يورو، بالاضافه الى 8 مليون حوافز، ليصبح ساعتها اغلى لاعب عربي وافريقي عبر التاريخ. ومن هنا بدأ صلاح اللعب مع ليفربول وقدم موسم قوي جدا، وخد كمان افضل لاعب في الشهر 3 مرات ورا بعض في الدوري الانجليزي، ونجح في تسجيل 44 هدف خلال موسم واحد، وده طبعا عشان يبقى اكبر هداف في الفريق من حيث عدد الاهداف في موسم واحد. وفي الموسم الثاني مع الفريق نجح صلاح برضه في تقديم مستوى متميز من خلال تسجيله 27 هدف وصناعة 10، والمساهمة الكبيرة في تتويج الفريق بدوري أبطال أوروبا. الله عليك يا فخر العرب. وعلى بقى المستوى الدولي لعب محمد صلاح مع منتخب مصر في كأس العالم للشباب سنة 2011، ثم المنتخب الأولمبي المصري في أولمبياد لندن 2012، وحصل على جائزة أفضل لاعب صاعد في إفريقيا لعام 2012، وبعد كده شارك مع منتخب مصر الأول، وكانت مباراته الدولية الأولى خلال التصفيات المؤهلة لكأس الأمم الأفريقية سنة 2013 ضد سيراليون، ثم شارك في التصفيات الإفريقية المؤهلة لكأس العالم 2014 والتصفيات المؤهلة لكأس الأمم الأفريقية 2015. بس يا فرحة ما تمت، ما نجحش المنتخب المصري للتأهل ولا في البطولة دي ولا في البطولة دي. لكن صلاح الصراحة كان هداف التصفيات الإفريقية المؤهلة لكأس العالم 2014 بتسجيل 6 أهداف بالمشاركة مع أبو تريكة وأساموا جيه. الله عليك يا ابو صلاح، مش عارف يعني الواحد يقول ايه يا جدع. وتم اختياره ضمن فريق العام ل 2016، وبعد مرور فتره نجح المنتخب المصري في التاهل لكاس الامم الافريقيه 2017، ونجحوا في البطوله والوصول للنهائي بتصديات الحضري وجوان ابو صلاح. الله عليك يا منتخبنا الله. لكن يا فرحه ما تمت، خدها الكاميرون وطار بنتيجه 2-1 في النهائي بمشهد عبثي من ابو بكر لاعب منتخب الكاميرون بتسجيله هدفين، ووقع قلوب المصريين معاه. وساعتها بقى فضلنا نقول الماتش هيتعاد ولا تعاد ولا حاجه، ولسه في ناس لحد دلوقتي مفكره الماتش هيتعاد. وتم اختيار ابو صلاح من ضمن التشكيله المثاليه لكاس الافريقيه لسنه 2017، وشارك برضه بشكل فعال لتاهل المنتخب لكاس العالم 2018 بعد تسجيله لضربه الجزاء في الدقيقة 90 في وسط جمهور مالي المدرج. ووصلت مصر كأس العالم بعد غياب من سنة 90، والبركة كلها ترجع لأبو صلاح. والله عليك يا فخر العرب. وبكده تكون حلقتنا خلصت عن فخر العرب مو صلاح، وما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناة. وكان معاكم كابتن بيبو لمشاركتك في الأحداث الكروية.